هي الناس العزاز، مرحبا بكم فيديو جديد. هذا الفيديو غادي نبداوه بهذا الليل هذا وبهذا القمره اللي مضويه وبخونا عبد الغفور اللي غيجي عندي دابا. غادي نتلاقاه التلميذ ديالنا، الله يسهل عليه مسكين. دابا شوية غادي يجي، راه مع واحد الشركة غير قريبه لينا هنايا. ومنين قرب لهنا قال لي زعما بغيت نجي نشوفك وداكشي، وان شاء الله نشوفوه ونسلموا عليه. واحد الفرحة كبيرة منين كتلاقى شي انسان اللي كيكون دوز معاك واحد الوقت، شحال هو مسكين كيمشي معايا، وكتلقاه الحمد لله يعني غادي في الطريق مزيان، داكشي اللي كان كيطمح ليه هو وصل ليه الحمد لله. غادي يجي وغيدور في هذا ال rond-point كما دار هذا الكاميو هذا. انا غادي نخرج عنده ويجي دابا من جهة اليسار، هو هذا اللي جاي. عبد الغفور كنت تلاقيت معاه في اول mission ديالو كان دارها، كنت تلاقيت معاه في واحد station كنا صورنا فيديو ديك الساعة. ما شاء الله. العز. القراية القراية، السينيالات بربعه، كل شيء هو هذاك. خويا نسلموا عليك بخير الحمد لله. الله يحفظك اخويا عبد الغفور، اللهم بارك اخي عبد الغفور، الله يسخر. الله لا قول لي انت اللهم بارك. هادو ملي كنت خدام معاهم ديك الساعة كانت عندهم السكانيا والفولفو، ولكن السكانيا بزاف، المرسيدس كاع ما كانوش كيدخلوها. اوه السكانيا قليله دابا، قليل قليل. حتى هذا راه اسمع اسمع اخي، اسمع النغمة، اسمع اسمع. اللهم بارك. الله يحفظك الله يحفظك. انا راني واقف ليه حدا ذاك الكاميون الصفر، لقيتني كملت، يلاه كملت الخدمة، جبناها لاصقه قد قد. انت راك مزروب؟ ها مزيان. باللي حاكمه فاس حاكمه العالم. فاس حاكمه العالم. الله يحفظك الله يحفظك. الله يسخر الله يسخر الله يسخر. هنا كنت نمشي معاك اخويا عصام نتعلمها. اييه هنا كنت عام تقريبا كنت كدير ال marche arrière. الحاجة اللي بقات لك في راسك ما بغيتش تنساها، قول لي. بزاف ديال الحوايج، وحاجه عاوتاني عاد درت غلط هاد السيمانة هادي في اليوم. فكرتك واحد النصيحة كنت ندير بها، وهذيك المرة بحال نسيت، بحال تهاونت عليها. شنو هي؟ يقدروا يسمعوها الناس هما يستافدوا منها. هي قلتي لي ملي تكون تدير شي حاجة في الكاميو ديما حتى تكملها عاد سير الحاجة اللي تفكرتي ديرها. انا هذيك النهار كنت ن décrocher وتفكرت شي حاجة ومشيت درتها ورجعت ونسيت ما حيدتش les câbles. هذه براسك انت راني مازال ما قلتها. تميت بغيت ن décrocher وانا قطع الكابل ديال l'ABS. كتوقع تما زاد ترسخات المعلومة صافي. يعني اي حاجة بداها كملها ودوز لحاجة اخرى. واول حاجة تعلمتيها في اول نهار تعلمت هي la sécurité. ديما la sécurité، ال frein à main، frein à main. هذيك القضية ديما يدك تبغي تمشي لل poignée ديال الباب، frein à main، عينك على ال frein à main. والنهار اللي كتعلم وكتطلق كتولي frein à main والفلوس ال chrono tachygraphe. ما تخليش يمشي لل pause. ماشي ندير لك المراقبة حسابك صافي منعتي دابا. كنتي تلميذ راك باقي تلميذ. غنمشيو نشوف اخي واش شحال البلاكه ديال la matière dangereuse اللور. راه فيها 1500 اورو. هادي maximum، ماشي 1500 maximum زعما. الا درتي شي dégât واقيلا ولا شي حاجة كيوليو يتحاسبوا معاك في كلشي. ها انتم الاخوان كاش اللعب كلشي مريقل، ما تسني على شي حاجة تتكون متاكد منها. الله يحفظك الله يسخر، ما نشدكش بزاف. الله يسهل على الدراري كاملين. ولا بغيت تقول شي حاجة لاي واحد باغي يتعلم وحاقر راسو ولا خايف، surtout كيكونوا الناس ما عندهمش تجربه، c'est normal. بصح انا واحد منهم. انا خديت ال permis في المغرب. خديت ال permis في المغرب، راه عارفين ال permis ديال المغرب كيفاش دايرين. نعم. راه هاك راه الله يعاون. surtout اللي ما طلقش يدو ما ساقش. عمري ما سقت انا الرموك، انا ما عمري ما سقت. الحمد لله حتى جينا لهنا شوية ديال الزعامه ضروري. الحمد لله الحمد لله. ما تكونش هذيك الخلعة. والفضل ترجع الله سبحانه وتعالى ثم لك اخويا عصام. والحمد لله دابا هو تقريبا عام بخير. الله يسخر. national، régional، deux essieux، trois essieux، واحد كاع. ما كاينش المشكل. قلب واش كاع. قلب. ال frigo، ال fourgon، bâché، الحمد لله والله العظيم. الله يحفظك، الله كما يحفظك. قلتي هي بنادم ديما حدا ديك 2 دقائق الاولى، اول مرة حدا تتحرك c'est vrai. الكاميو ديالك واحد 2 دقائق ثلاثه، ديك الخلعة تطير. غير هي جوج حوايج. هي الحاجة الاولى خص بنادم يديرها في العقل ديالو، هي منين تركب ديما دير، واخا اول مرة تسوق، حسب راسك بحال راك ديما قديم في السوقان باش داك الشيء تيرتحك نفسيا، ما تستريساش. وفي نفس الوقت في الافعال ديالك ولا في حركة اي حاجة غديرها، ديما حسب راسك بانك مبتدئ. عاد جديد. باش ما داكشي اللي باش ما كاين. ديرش الغلط، وربي تيكمل بالخير اخويا، الله يسهل على كل واحد. امين. شكراً امين. استاذي. الله يحفظك، الله يحفظك. نجي نقول لك واحد القضيه، شحال من واحد كيكون غلط اخويا عبد الغفور. هذه القضية انا وقعت لي في هذه اليومين هذه. خديت واحد الرموكه كنديبانيو بها وفيها السلك، عرفتي شنو هي السلك؟ كيبان راه بعد غادي نوريك التصويره. وشحال من واحد غلط كيحسب له في اوروبا راه ال matériel راه جديد، كل شيء هو هذاك، غير طلع وسوق. كتجي كتقول كاميو جديد، رموكه جديده، طلع وزيد. non، هذه القضية غلطه. بصح ضروري تفيريفي كما قلتي لي، مازال ملي تتكون مع شركات كبار بحال هكا، الصراحة الله تتلقى كل شيء عندهم كيكون مزيان، حتى داك الدورة كديرها خفيفه. تديرها خفيفة كما قلتي، c'est هما vrai. اكثرية تيكونتروليو كل شيء وكذا. بحال انا كما قلت لك تقطع لي الكابلي ديال l'ABS، صافي مشيت direct حليت ال coffre، لقيت ديما حاطين كاين واحد حاطين اخر. ال réserve. شتي؟ ما كاينش المشكل. دابا كما قلتي شركة صغيره، هذيك خصك تراقب معاها اكثر واكثر. هادشي اللي المهم كما قلت كاين. المراقبة خصها تكون في جميع الاحوال. الله يحفظك، اللي تهلا لي في راسك. شكرا لك اخويا عصام. وتحياتي لكم كاملين، وتحية لاي واحد شوف. دعونا مع هذا الراجل، والله العظيم الله يعمر راس. الله يحفظك، الله يعزك اخويا. قلت لكم بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضله هو السبب، راه ماشي لحقاش الله حنايا يحفظك. غير une fois يزعم على الكاميو كبير رموك، واخا تبقى تعطيه كاميو صغير porteur والله ما يخدمو. بصح. انا براسي في الاول كنت نقول لا، تنهرب تنقول porteur، ولكن تتولي في la semi وتتشد راني عاقل. العبار وكذا. راني عاقل. دابا تيعيطوا لي لحقاش راه كما عارفينش الاخوان انا خدام مع l'intérim، كل مرة mission تيعيطوا لي على porteur هكا كاميو، تنقول لهم لا، شوفوا بصح. شوفوا les semis. خويا عبد الغفور، ما سخيتش بك ومازال يحفظك. شحال من حاجة غادي نهضروا الله فيها ان شاء الله. يسعدك. اليوم رحنا هضرنا قدام الكاميون، المرة الجاية ان شاء الله نجلسوا في شي قهوه، ما يكونش تابعنا الله. ما يكونش تابعنا بحال هكا الخدمة ولا شي حاجه. انا كملت ولكن عليك نتايا. ان شاء الله. المرة الجاية نجلسوا ونتهاودوا. لكن شي اسئلة الاخوان بالنسبة للمبتدئين ولا التجربة ديال خويا عبد الغفور، دابا راه ولا معروف معايا عبد الغفور، كنهضر عليه بزاف. اي حاجة بغيتو تسولوا عليها في البداية ديالو، الصعوبات اللي لقى، ولا اي سؤال جاكم على البال، تقدروا تخليوه في التعاليق وحنا غادي نقراو التعاليق جميع. وفي ال week-end ان شاء الله نجلسوا نديروا شي قهوة إن شاء الله. ونجاوبوا على التعاليق ان شاء ديالهم. الله الرحمن الرحيم، ونقول لهم حتى الاخطاء اللي كنت طحت فيهم انا، كانوا على الله يستافدوا هذيك منهم. الاخطاء راه اي واحد كيطيح فيهم، هذيك راه عادي، ومنها كتعلم كما قلت لي هادشي اللي الكابل. كاين. بصح. الله يحفظك اخويا. يلا، شكرا. تهلا لي في راسك، الله يحفظك. السلام عليكم. احسن حاجة والله العظيم الاخوان، الله يسخر ليه مسكين ويسهل عليه ويسهل على الجميع ان شاء الله. دابا غنرجع للكاميون ديالي نهز الحوايج، راكم عارفين نقي لكن ما نقي. بالنسبة لل pare-brise خصني نقية دابا في الليل، لحقاش في النهار كتكون هذيك الشمس، une fois كترش هذاك ال produit كينشف في البلاص، ما كيخليكش كاع تنقي، وفي نفس الوقت كيخلي واحد les traces بيضين، يعني ما كيصلحش تنقي ال pare-brise ملي كتكون الشمس. دابا راه بدا كيسخن شوية الحال، غادي نحاول نقية دابا وباش غدا ان شاء الله يكون كلشي مقاد. بالنسبة للمازوت راه مزيان، la double هو اللي ناقص شي شوية، غادي نشوف غدا ان شاء الله soit نديرو في الطريق في l'autoroute A9، soit نديرو هنايا على حسب الوقيته اللي غيطلقوني. الا طلقوني بكري غادي ندير هنا المازوت الاخوان. المهم تحياتي لكم الاخوان، وشكرا بزاف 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 على التعاليق ديالكم وعلى الثقة ديالكم في هذه القناة هذه، وما تنساوش الاسئلة ديالكم في التعاليق.